الله الرحمن الرحيم. صباح الخير عليكم، مرحبا بكم. في إطار عصرنة الإدارة الجزائرية، تم الوصول إلى إنجاز البطاقة، بطاقة التعريف البيومترية، وحنا استلمناها من خلال نهاية الأسبوع الماضي، واليوم قررنا باش نسلموا ولو رمزيا البطاقات الأولى للتلاميذ. اخترنا هكذا تلاميذ معنيين، لأنه أول بطاقات هما البطاقات تاع التلاميذ الموصولين بشهادة البكالوريا. نغتنم الفرصة باش نقدم تشكراتي للموظفين تاع الدائرة، تاع الدائرة الذين أشرفوا على عملية إنجاز في رقم قياسي بالنسبة للوضع اللي كنا فيه. الاختيار تاع التلاميذ كان هكذا: اخترنا أول تلميذة وضعت الملف. شكون هي؟ بابو. voilà، اخترنا أول تلميذة، ومن بعد هذا الآخر اخترنا من les candidats libres أكبر واحد في السن، لقيناه غايب بعيد. شفنا le deuxième، لا لا شي، لا كان راهو هنا. مازال ما جاش، مازال ما جاش. مازال ما جاش. والاخرين خلينا le soin normalement les lycées باش يختاروا لنا التلاميذ. اذا نشرف مباشره لهم البطاقات. ايوه، بعد. هذا c'est le candidat libre. هاي البطاقة، يعني من ناحية sophistiquée، très sophistiquée، مؤمنة، فيها معلومات كثيرة، فيها معلومات تاع الإنسان، كل المعلومات غير قابلة للتزوير حد الآن، غير قابلة للتزوير. يعني المعلومات اللي فيها والتأمين اللي فيها غير قابلة للتزوير، وهي فعلا بطاقة تشرف، فيها العلم الوطني، فيها في الخلفيات تاعها، فيها عدة مميزات نخليكم تكتشفوهم لما يوصلون. إذا نعم parole نشوفوا نعطيو بما انه بابو هي اول من حطت البطاقه، اذا بابو هي اول وما خاطر. نعم. جنادي صابرينا، دوك هذا جنادي سلمها لها الماء تاعها ولا ها بابو زينة. voilà. لا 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 لا، cinquième. voilà. جنادي. ايوا جنادي. نمشي مبروك ان شاء الله الباك. ان شاء الله. voilà. université ان شاء الله. يونس شوش رايح. Ils ont eu la chance d'avoir une carte d'identité avant de connaître la cuisse qui nous l'aide. Alors, c'est quelque chose de formidable. دفور مرزوق سي راشد، تفضل. علي يعقوب البكالوريا l'université. دحماني نجمة، دحماني نجمة، حضارة. لكن خبيت. هاي هاي. هذه هذه في الصف في حكيم. هذه في الصف. كل شيء مبروك. هذا ما تبغاش تدوي جوز الكوكا. عليان توفيق، عليان بنزيكي، عندنا سي علي. Ça va. باشا نعيمة، ماشي ماشي واحدة ليك. نعم. اه استنى نشوفوا شكون اللي دخل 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 دخل. هيا هيا، على التلفزيون تاعها. سي رشيد غاوي حسين. اه على بالك يعطيها السي رشيد. voilà. حضري حسين، حضري حضري حسين مازال ما جاش. هذا غايب، c'est un candidat libre، c'est le plus âgé فيهم parce que الامام تاع بوبهير. ايوا، اذا نشكركم على الحضور، بارك الله فيكم. on vous libère. اذا كان واحد منكم يهضر باسمكم كلمه يتفضل. ثم